المصريين خارجين كيغوتوا، مالكم مالكم؟ ديوه في المسلسلات الفاشلة ديالكم في هذا رمضان، ديوه في البكا والشكل اللي عندكم. راه عندكم هاد في السيمانة، في هاد 10 ايام، ثلاثة الفراقي داروا، خرجوا ثلاثة الفراقي في البطولة ديالهم. لا coup franc ما عجباتنيش، بيلاتي، انسحب. انسحب، وخارجين كيبكيو. الظاهرة ديال الانسحاب. كشرب. شرب. واخا هاد المصريين دابا اللي خارجين كيبكيو، استثناءات، كاين بعض الاستثناءات، ولكن فاش كتشوف هذوك الاستثناءات، علاش؟ حرب بين الزمالك والاهلي، حيت الاهلي دابا نايدين الكاف ما الكاف، الزمالك ما حاملينهمش. احنا مع المغرب، ماشي مشكل، مزيان. اجي يا المصريين، وانتم لعبتوا مع السنغال، مع السنغال. لعبتوا معاهم اقصائي ديال كاس العالم ديال قطر، لعبتوا معاهم وداروا لكم لازير وعلى لازير وضربوا معاكم، قلتوا قيامه وخص الماتش يتعاود واللهم انا دابا على والو بغيتوا تعاودوا ماتش. على والو بغيتوا تعاودوا ماتش وضعيتوهم والقيامه، وحنا اللي في المنتخب كله خرج انسحب والقانون واضح، بغيتوا تقولوا شهرين وعامين كاع. فين عندك انت؟ شنو ضرك انت؟ شنو ضرك؟ الحق ما عندوش توقيت. واش الحق عنده توقيت؟ ما عندوش. واش حنا اللي كنتحكموا في التوقيت؟ واخا فاش كيجي القرار اللي كيجي كيقول لك تطبيقا للمادة 82، 83، 84. واش فاقوا الصباح تجمعوا قالوا اجي هذا المغرب مالي فينا وكيدير معنا الجميل، اجي ردوا ليه شوية ديال داكشي اللي دار معنا. شوفوا، لا راه هذوك انسحبوا، ها عطاو المغرب. اخويا القانون، واش حنا عطاونا شي حاجة فابور؟ القانون دابا فاش خرج البلاغ، خرج البلاغ باش طبقا للمواد 82، 83، 84، واللي من خلالها كتقول بانه détaillé. اذا حنا الا حكموا لينا بناء على القانون. الحكم الاولاني فاش خرج بناء على ماذا؟ على القانون اللي هما كيقول لك حشومه يكون باقي عندنا هذا القانون. واش هضر المغرب؟ واش عقب المغرب؟ واش قال شي حاجة المغرب؟ واش شي واحد خرج قال لا مهزله، واش هاد الاحكام، حشومه هاد الاحكام؟ واش واحد؟ ها هو دابا ولا العادي في l'Afrique، واحد جوج انسحب. دابا هاد المصريين انتم مالكم؟ اش ضركم؟ اشنو ضرك؟ شنو ترى واحد مشى عند توانسة خسرت الاهلي مع الترجي، ويمشي عند واحد الميخالوس، السلام عليكم، l'Afrique دابا فيها واحد صحيح وواحد قوي، القجع قوي صحيح، زيد شنو عندك؟ شنو ضرك؟ مالك انت؟ شنو؟ وراه هو كيحارب الاندية المصريه. علاش كيحارب الاندية المصرية؟ كيدافع على الاندية المغربية والمنتخب المغربي. مزيان. دابا هو قال لهم الاهلي خسرت مع الترجي، القجع مالو؟ هذا هو المشكل. هما يقولوا لي هذوك التوانسه مالهم تما؟ حيت الترجي خصهم يبينوا بان الترجي ربحات. قالوا علاش دابا الاهلي خسرت مع الترجي، القجع مالو؟ شنو؟ هو اللي كان arbitre؟ واش هو اللي صفر بينالتي؟ واش هو اللي جبد الحمراء؟ واش هو اللي قال المدرب ديالكم ما تلعبش؟ مال القجع؟ لا وهو قوي. واي القجع قوي، قوي، زيد. مالو؟ شنو دخلوا في هاد l'affaire؟ لا هما بغاو يبقاو هما القويين. ما فهمتش انا. لا دابا حيت المشكلة الناس مراض. ملي كيكون مثلا واحد البلد لا حول ولا قوة يعني كاين هذيك العروبة بيناتنا وكيدخل.